هي النرجيله شلون موتتني هاي؟ هي النرجيله هاي ما تروح. شلون التلفزيون جاي يصيح النرجيله موتي. الله خير. الله خير. التلفزيون او تسوي اعلام كذا. جاي يصيح الوادي هاي عدال 200 جلال يعني 20 باكيت. كانت اشوف الحين يلا. هاي عندي شحطه بال60، هي انا شوي تعبان، هي النرجيله ما فوق بلطت شوي. اوكي. يا شنو صديق صديق. النرجيله ليش صار دخل هاي؟ ما حتى تقص العمر هاي نص سقوط. نص سقوط. نص سقوط هسه ادخل، ما فارق من طاح ذاك الملعون لحد الان وجه هذا الملاعين متدخل. والله 14 ندخن. ايوه. لو كل يوم ينقص عمرك يوم بين النرجيله هاي. لا اسمع، شوف راح اجيب لك النفس هسه، شوف. دفع ايش قاعد يسوي؟ مويه، طيب مويه، طيب محمد. اخ اخ ميه. مو شوف ميه. زغنبوت مو زين. لا اسوي شيء. شو النرجيله؟ ويش ويش؟ قادر شوف رجال. وياي. يا عوفه. ما اقدر. عم مشي عليك. ما اقدر واللي من امك ما اقدر. مو انت سامع وين؟ هاي صار انا حتى شوف اتذكر جد الله يرحمه قال بدل ما تستقم عسل بدينار. ايه برتقال. بنعمه فايده. بنفس الدنيا شدك برتقال لي. المهم شوف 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 هاي لحظه، شوف. يلا مكرم. شوف هاي النرجيله. نعم تشيت هذا تشيت جاي. طب هاي ايده بيها 12 طن. ما ينشال.